السلام عليكم. إن شاء الله سوف نعمل برافعتين. هذه الرافعة 110 وهذه الرافعة 100 طن. راح نحمل هذا الأنبوب يزن حوالي 25 طن. نبحث عن مدى الرافعة 20 متر كأقصى حد. نتقاسم الوزن، قلت لكم 25 طن، نتقاسم 15 أو أقل 14. نبحث عن 14 طن. وزن مضاد 25. وين هذه وزن مضاد 25. وهذا 90 وهذا 90 وهذا 45. هاي في 18 متر عندي 12 طن. ان شاء الله 12 طن تكفيها ان شاء الله. ان شاء الله تكفيها 12. او MK هذا 9 9 MK 9. ادخل الى برنامج تلسكوب اولا. MK 9 09 او ينتقل مباشرة الى البرنامج الذي تبحث عنه. انا اوقف الفيديو هنا لكي لا يأتي الفيديو طويل. لست متأكد الرافعة تستطيع ان تحمل، لان هذا الانبوب فيه 3 أنابيب مع بعض، كل أنبوب فيه حوالي 6 طن. وصديقي كذلك برمج رافعته وحمل وزن المضاد. أنا وزن المضاد لم أحمله، وسوف أرى إن استطعت أن العمال صاحبي يحمل في الوزن المضاد. رافعتي وزنها المضاد ليس جيد، يتوقف من حين لآخر. أوقف لكم الفيديو هنا وأتم لكم فيما بعد.